علي الصامد واحد ال rappeur اللي كنت كنتجنب دائما نهضر عليه، كنقول صافي يسر عليه الله، مع العلم انه في واحد ال période كان حكار، وكاين الناس اللي في حياتي الشخصية اللي حضروا بعينهم داك التعدي اللي كان كيعمل وكيطبق على بنادم، ومع انه تشهر وتلبق الا وانه باقي كيمارس ديك الطغيان ديالو. المهم عارفين حنا l'histoire ديال الثابت وبزاف ديال l'histoire ات ديال روابا، كاين اللي مشى عنده التلاصين وما الى ذلك. المهم نشوفوا غير الراي ديالو في هاد الحملة اللي كاينه حاليا. الصامدون الاحرار ديال العالم، تحياتي. بغيت نعمل واحد المداخلة بسيطة بسيطة بصفتي زعما عندي الناس كيسمعوا لي وكيتبعوني، وعندنا اراء وعندنا اسبقيه في الراي من شحال هذه، الحمد لله. اسبقيه في الراي؟ كيفاش اسبقيه في الراي؟ كمل زيد. ماشي حتى دابا. غادي نوصيكم الدراري على حاجة واحده، مطالبكم مشروعه. مطالبهم دراري مشروع. دابا انت بصفتك شكون اللي كتهضر معاهم دابا؟ بحال اللي زعما هو خارج الاطار. مطالبكم الدراري مشروع، OK. حقك تطلب شنو ناقصك. ما شكرا. دابا انت توري بنادم شنو اللي من حقه واللي ماشي من حقه. طالب ديال الدراري اللي خرجوا كيزدهروا. مطالب ديال الدراري، مطالب ديال الدراري صغارين، والسلام مسميهم دراري صغار. زيد تصغرهم، زيد تصغرهم. اللي هما خوتنا الصغار. خوتكم الصغار، ماشي المطالب ديال الصحة والتعليم اللي كتشمل جميع المملكة متضررة منها، لا، مطالب ديال خوتنا الصغار. OK كمل. مطالب ديالهم الصحة والتعليم، ما يحيد مطالب ديالهم، OK. لك حتى الطبيب، ما كاينش اللي يقول لك لا. ما كاينش اللي يقول لك، وانت معامن؟ انت ملي ما داخلش معاهم بصفتك شنو الصفة اللي كتهضر بها دابا؟ ك rappeur كتمثل الشعب، انت دابا كتقول مطالبكم، يعني ماشي مطالب ديالو هو. donc علاش غتخرج تهضر اسيدي؟ خليك مكمش زعما. دينيا، انسانيا، ودستوريا. وشفويا. يا لكن كاين الناس كيتربصوا بينا. اسيدي ملي انت ما داخلش معانا في المعمعة ماشي شغلك في الناس يتربصوا ما يتربصوش. وكاين ناس باغيين يلفتنا بلادنا حيت عندنا شي حاجات ما هاد الهضرة كيرضي بها ديك صحاب المهرجانات وصحاب الناس اللي كيعيطوا له الناس خارجيين واجنده خارجية وكذا كذا، كي باغيين يدمروا البلاد وبلادنا احسن بلاد في العالم وكذا. علاش؟ حيت كيعيطوا لك السي وكتربح شوية ديال العاقه. OK ما كاينش في بلايص اخرين، ما كاينش في بلايص اخرين. طبعا تثبتوا على المطالب ديالكم اللي هي الصحة والتعليم فقط. ما محتاجينش النصيحة ديالك. الصحة والتعليم فقط. حتى العلاج ديال المريض كيكون تدريجيا. اي حاجة اننا شكرا على العلوم ديالك. نبغيو نعالجوا كل شيء في ضربه واحدة. ثاني كاين الناس غادي يحاولوا يركبوا هذه الموجه هذه، واللي منهم الزميل ديالنا طوطو طه ريح مع اللي منهم الزميل ديالهم طوطو. OK دابا طوطو قال لك عطيونا الليستا ديال الروابا اللي ما هضروش، وباينه داخل علي الصامت في داك الليستا، donc غادي يهضر عليها. OK الكروسه ديالك، ريح مع الكروسه ديالك وريح مع الكابينه ديالك. الزميل ديالي صاحبي برافو ليك على التضامن، لكن انت ما عمرك كنتي معنا من هاد الناحية هادي. انت واعر. كيفاش عمرك كنتي معنا؟ ان شاء الله كنتي كتقول المطالب ديالهم الدراري صغار، كيفاش معنا دابا؟ انت براسك ما شابرش واحد الاتجاه، دابا كتبغي تعمل ارضاء جميع الاطراف، ترضي public وترضي ديك الصحاب اللي كيعيطوا لك. زلقتي قلتي معانا معاهم، قول مع الدراري صغار. في les mélodies في العالم وصلتي شي حاجة مزيانه زوينة، خدمتي سنيتي. انا نقول لك علي الصامد تقولب، عرف ان ديك ال featuring اللي ضرب مع الجراندي توتو كان اخر featuring ديال الجراندي توتو، حيت عارف انه تكلاشا في نفس ال featuring، وهذا الشيء اللي اكدو الجراندي توتو في واحد commentaire، اليوم حبوك غادي يسبوك اش هاد وهذيك كان سطر على حتى علي الصامت، ماشي غير وينزا بوحدو. هادشي اللي قلته في ستوريات وما بغيتش نبان خارج التيار ولا كنغرد بوحدي، ولكن اليوم حط الجراندي توتو على هاد ستوريات ملي حط العافية ميوزك. donc ما فيها باس كون طالبتي حتى انت بالتعليم، لان الطريقة اللي انت كتحاول تغمق على بنادم ضعيفة بزاف. donc كون تعلمتي شوية كون. طورتي شوية ديال الاساليب اللي تقدر تخلي الحوار ديالك شوية ما يبانش مفروش بهذه الطريقه، انك بعتي الماتش. و fuck you again.